والحقيقة أن القضاء على الناس دي ما كانش سهل أبدا، والقضاء على الناس دي ما كانش بالأمر البسيط. علشان كده الجيش المصري تعب وعانى كتير، وأيضا الشرطة المصرية تعبت وعانت كتير. شفنا شهداء الشرطة ازاي كانوا بيقتلوهم بدم بارد، شفنا اقتحامات السجون، شفنا حرق المجمع العلمي. كل ده بحجة ايه؟ بحجة الثورة. هو في ثورة بتقوم على الفوضى والتشريد والقتل والتدمير؟ اي ثورة دي مش ثورة، دي هدم لتراث وتاريخ البلد، ده قتل لجيش البلد، قتل لأبناء الشرطة في البلد. علشان كده اوعى حد يضحك عليك ويقول لك ان 25 يناير دي كانت يوم جميل في تاريخ مصر. ده من أسود وأحلك الأيام اللي مرت على مصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسين مطاوع. زي الأيام دي من كل سنة بتمر على مصر ذكرى مشؤومة جدا، وهي ذكرى المؤامرة الكبرى على مصر في يناير 2011. والحقيقة أن الخونة من دلوقتي بيحضروا على أساس يقولوا إحنا بنحتفل بذكرى ثورة 25 يناير، الذكرى اللي هي كانت من المفترض إنها عيد الشرطة المصرية. حولها هؤلاء الخونة إلى ذكرى مشؤومة لثورتهم بحد زعمهم. والحقيقة مخطئ اللي بيتصور إن الثورة دي قامت في يناير 2011، إلا إن الصحيح إنها بيعد لها من 2004 من 2005. مصر بيراد بها الفوضى من زمان، مصر هي الجايزة الكبرى عند الناس دي، مصر هي المستهدفة الأولى. وعلشان كده تلاقيهم بيلفوا على دول الجوار اللي حوالين مصر واللي بتحد مصر من جميع جهاتها علشان يعملوا فيها بعض الفتن وبعض القلاقل، وبالتالي يسهل عليهم الوصول إلى مصر. وده اللي حصل بالضبط. بدأت الحكاية في تونس، وقلنا الثورة التونسية بدأت إزاي؟ عن طريق البوعزيزي، إلى أن انتهى الأمر بسيطرة الإخوان على تونس، وإلى أن انتهى أمر تونس إلى اللي احنا شايفينه فيها النهاردة. مصر كانوا عايزينها تبقى كده، مصر كانوا عايزينها تبقى أضعف من كده، ولكن بعد فضل الله أولا ثم بسالة الجيش المصري العظيم قدروا يسيطروا على الموقف. وقدرت هذه الثورة تفرز لنا الخبيث والطيب. الخبيث تنظيم الإخوان ومن والاه ومن سار على نهجه، كل الخونة اللي بدأوا يخرجوا من زي ما بنقول. بدأ الخونة يتفرزوا، بدأ المصريين يعرفوا مين اللي بيحب مصر ومين اللي بيعمل ضد مصلحة مصر. بحجة ايه بقى؟ بحجة محاربة الظالمين، وبحجة محاربة الطغاة، وبحجة العدالة والحرية والديمقراطية. فين راحت بنا العدالة بتاعتهم؟ وصل الحال ازاي من خلال هذه الثورة؟ شفنا الشباب ازاي لسانه عامل ازاي، شفنا التربية القذرة بدأت تظهر بسبب الحريات المزعومة اللي كانوا عايزين يملوا بها الشعب المصري، شفنا المجاري اللي طفحت بالقذرات وبالوسخات بسبب هذه المؤامرات. الثورة دي اللي كشفت لنا زي ما قلنا تنظيم الإخوان وخبث تنظيم الإخوان وعمالة تنظيم الإخوان ومن على نهج هذا التنظيم. الناس تعاطفوا في البداية مع هؤلاء، قالوا يا حرام، مساكين، دول رجال دين، دول هيعدلوا لنا البلد، دول هيعدلوا المايل زي ما بيقولوا. والشعب المصري فيه كتير منهم فعلا انخدع بمظاهر هؤلاء وانتخبهم وسيطروا على مصر سنة كاملة حكموا فيها مصر. يا ترى السنة اللي حكم فيها الإخوان مصر عملوا فيها إيه؟ هل شفنا أي إضافة لمصر في هذه السنة؟ إحنا ما شفناش في السنة دي إلا كل خراب وكل تدمير. شفنا استهداف أفراد الجيش المصري، شفنا استهداف أفراد الشرطة المصرية، شفنا شهداء بالآلاف من الجيش ومن الشرطة المصرية اللي تصدوا بصدورهم في بطولة منقطعة النظير. حموا مصر بصدورهم، خلوا المصريين في أمن وأمان مقابل إن هم اللي يضحوا بحياتهم علشان خاطر مصر تستقر، علشان خاطر مصر توصل للحالة اللي وصلت إليها الآن. مصر الآن في استقرار، مصر الآن بتشهد أزهى عصورها مع الرئيس عبد الفتاح السيسي، وإن كره الكارهون إنجازات الرئيس السيسي من يوم ما حكم مصر إلى الآن تشهد بداية من العشوائيات والطرق والمساكن الجديدة والمصانع، إلى أن وصل الأمر اليوم إلى القطار الكهربائي اللي تعاقد عليه الرئيس عبد الفتاح السيسي. مصر الآن مختلفة عن مصر في 2011.
مصر 2011 كانوا عايزين يدمروها تماما. في مقطع بسيط كده عايز اوريه لحضرتك. ده في 2011 كونداليزا رايس وزيرة الخارجية الأمريكية. هنشوف الولد بتاع 6 إبريل الحركة الخائنة بيتكلم وبيقول لهم احنا في 2004 و2005 بدأنا الحركة بتاعتنا دي، وكنا نأمل ان انتوا ما تتخلوش عنا، لكن اتخليتوا عنا ودخلنا السجون، وانا كنت سأقتل في السجن، وبعد ما خرجنا قمنا بالحركة بتاعتنا دي. تعالوا نشوف المقطع ونشوف كونداليزا رايس بترد عليه بتقول ايه في مركز جورج بوش الابن، في حضور جورج بوش الابن، علشان بس نعرف الناس دي كانت متآمرة على بلادنا ازاي. Ahmed Salah from Egypt. It's of course a great honor to be here in the presence of Mr. President and Madam Secretary. I believe that we owe you a lot because you helped us start our movement back in 2004-2005, but also there is something that I have to say. It was very hard for us when you let us down at that time. Most of us went to jail. I went to jail and I got almost killed inside, and I really believed I will never come out alive, and I was prepared for my death. And we were hoping that there would be some change, that things would improve, and we've been waiting for this, and this didn't happen until the end of the term of President Bush. And I really, all this time, had this question, why? And I really want just to hear an answer now. If you could just tell us, why did you let us down after already things were starting to move, after we had so great hopes, and we were on the path that could have liberated Egypt and probably many other countries in the Arab world, even back, in the year 2005, 2006. Thank you very much. Thank you. Well, let me say that if we let you down, it was not for a lack of trying to hold you up. The United States is not able always immediately to push events in the direction that we would want them to go. In a place like Iraq, where we overthrew a brutal dictator who was a threat to peace and international security, we had direct means to insist upon and to structure and help the Iraqi people get directly to democracy. In places where there are still regimes in power, as in Egypt, where we dealt with the Mubarak regime on matters like trying to create a democratic Palestinian state, or trying to keep Hamas at bay, or trying to deal with the Iranian nuclear program, we didn't have those direct means. And so we tried, first and foremost, to speak for our values, and continue to speak for our values throughout that entire period. We tried to give the Egyptian people the tools that they needed to speak for their own freedom. I was talking earlier to my good friend Lauren Craner, who's a warrior in this area, and one of the things that we did, for instance, was to give 50% of all American assistance for democracy promotion to groups that were not registered by the Egyptian government. That was right in the face, frankly, of the Egyptian government. And I don't want to embarrass my former boss, President Bush, but there's a reason that Hosni Mubarak never came back to the United States after 2004. Imagine that. The American president cannot get the Egyptian president to come to the United States. There's a reason. And it didn't have to do with the Israeli-Palestinian conflict. It had to do with how we were dealing with the Egyptian revolution. And so we used the tools that we had. Just to give you one example of how much this is a double-edged sword, though, one of the things that we did was we took the free trade agreement with Egypt off the table in response to the crackdown on democratic forces in Egypt. It was one of the few tools we had, and it was probably the right thing to do. But did we disempower some of the forces that might have been forces for change through economic change by doing that? And so whenever you use these tools. والحقيقة ان هي كانت سلسلة متكاملة من المؤامرات، مش في مصر بس، في مصر وفي السعودية وفي الامارات وفي البحرين وفي الكويت وفي الاردن وفي كل الدول العربية. وللأسف كانوا عاملين مركز اسمه أكاديمية التغيير، ده كان مقره في قطر. المركز ده لم كل العيال دي
اللي هم سموا نفسهم فيما بعد قادة الثورة. العيال دي بعتوهم صربيا اتمرنوا هناك، وبعدين رجعوهم لقطر في أكاديمية التغيير دي، وكانت بتعقد لهم المحاضرات في الأكاديمية دي، وكان موجود من ضمن المحاضرين عزمي أنطون بشارة مستشار أمير قطر، وكان موجود بعض الدعاة أو اللي بيطلقوا على أنفسهم دعاة من الدول العربية. زي مين؟ زي سلمان العودة، اللي البعض بيتحجج وبيقول إن سلمان العودة دخل السجن علشان دعا لقادة الخليج بالتآلف، ولكن سلمان العودة ده مجرم كبير، ومعاه المجرم الثاني طارق السويدان، وثالثهم عمرو خالد. يبقى أكاديمية التغيير وصناع الحياة، فاكرين صناع الحياة؟ فاكرين هذه المنظمة الخبيثة كانت بتعمل ايه؟ فاكرين عمرو خالد كان ازاي بيجذب الشباب اليه؟ فاكرين بعد سقوط الإخوان عمرو خالد تنصل تماما من الإخوان وقال أنا مش إخواني؟ فاكرين الكلام ده؟ يا ريت ما يكونش عندنا ذاكرة السمك، يا ريت نعرف ويا ريت نفهم كمان ان المؤامرات دي مش هتنتهي عن مصر ولا هتنتهي عن بلادنا العربية، انما تنتهي امتى؟ لما ننشئ اجيال من الصغر عارفين خطورة هذا الفكر وعارفين خطورة هذه الجماعة. فيا ريت نصحى، لان الناس دي بيفوت سنة بيشتغلوا على السنة اللي بعدها. مش مهم ان هم يشوفوا نتيجة عملهم في الوقت القريب او في المدى القريب، لا، دول زي اليهود بالضبط يا اخوانا. اليهود لما بيرسموا خطة معينة لتدمير بلاد معينة ما بينتظروش نتائجها النهاردة، ده بيرسموها لعشرات بل مئات السنين على نفس المنوال. هذا التنظيم المجرم اللي أسسه حسن البنا. فلازم نفوق، لازم نعلم أطفالنا من الصغر إن التنظيم ده تنظيم الخوارج، التنظيم ده تنظيم خائن، تنظيم عميل. إذا أولادنا لم ننتبه إليهم ولم نعلمهم خطورة هذه الأفكار فإحنا فعلا هنروح في مشكلة كبيرة جدا. والحقيقة أن القضاء على الناس دي ما كانش سهل أبدا، والقضاء على الناس دي ما كانش بالأمر البسيط. علشان كده الجيش المصري تعب وعانى كتير، وأيضا الشرطة المصرية تعبت وعانت كتير. شفنا شهداء الشرطة ازاي كانوا بيقتلوهم بدم بارد، شفنا اقتحامات السجون، شفنا حرق المجمع العلمي. كل ده بحجة ايه؟ بحجة الثورة. هو في ثورة بتقوم على الفوضى والتشريد والقتل والتدمير؟ اي ثورة دي مش ثورة، دي هدم لتراث وتاريخ البلد، ده قتل لجيش البلد، قتل لأبناء الشرطة في البلد. علشان كده اوعى حد يضحك عليك ويقول لك ان 25 يناير دي كانت يوم جميل في تاريخ مصر، ده من أسود وأحلك الأيام اللي مرت على مصر. دلوقتي نقدر نقول بالفم المليان ان احنا قضينا على جزء كبير جدا من مخطط هذه الجماعة المجرمة، قضينا على جزء كبير جدا من اللي كانت عايزة تعمله الجماعة دي في بلادنا، بالقبض على محمود عزت آخر مرشد من مرشدي الإخوان أو الصندوق الأسود زي ما بنقول لتنظيم الإخوان. أصبحت الجماعة دي في حيرة كبيرة جدا من أمرها، حتى إنهم نقلوا مقر التنظيم من القاهرة. الوقت التنظيم مقره في بريطانيا. الآن اللي بيقود التنظيم إبراهيم منير اللي عايش في بريطانيا، وده يعتبر نجاح كبير جدا للجيش المصري وللشرطة المصرية وللرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، اللي قدروا إن هم يفضحوا الناس دي مش قدام المصريين بس، لا، قدام العالم كله. دلوقتي الإخوان أصبح ملهمش مقر غير في تركيا وفي بريطانيا وفي قطر. تركيا هي المأوى، قطر هي الممول، بريطانيا أيضا هي تعتبر اللي تسببت في إنشاء هذا التنظيم بال500 جنيه استرليني اللي اعطوهم لحسن البنا اللي أسس بهم هذه الجماعة بحجة عودة الخلافة والكلام اللي احنا عارفينه والتاريخ الأسود بتاع هذه الجماعة اللي كلنا نعلمه. فدلوقتي تاريخ 25 يناير إن شاء الله يجي على المصريين وهم بيحتفلوا زي ما كانوا بيوم الشرطة المصرية الباسلة. أما موضوع الثورات، أما موضوع 25 يناير الثورة، فالكلام ده كله كلام باطل. كانت مؤامرة وانتهت، وأبطلها الجيش المصري وأبطلها الشعب المصري اللي وقف خلف جيشه وخلف رئيسه. ودي كانت بداية بسيطة للكلام عن سلسلة في هذا الموضوع. إن شاء الله في الحلقات القادمة نتبعها بحلقات أخرى تتكلم عن نفس هذا الأمر. لكم مني أطيب التمنيات، وإلى أن ألتقي مع حضراتكم في حلقة أخرى قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.